في فيسبوك نتاع هذا حميدي وين يتهمني بسرقة 8 باسبورات نتاع الحجاج. نقول لك السي حميدي راني نجاوبك دوك، راني شعبي كما ايها الشعب، الا ان هذه التهمة نتاع السرقة ضريتني بها، صح ضريتني بها، parce que انا اهلي واصلي ما يسمحليش باش نسرق باسبورات تاع الحجاج الميامين. باسبورات راهم هنا في المكتبة، نثبت لك بالدليل وراهم الشهود هنا، هم الباسبورات تاع الحجاج كيما عطاوهم لي في غلاف هم باقيين هنا، ما راحوا حتى لجهة خارج الولاية، وتعطاو للوالي الجديد كي يجي يتصرف فيهم طبقا للقانون. هم الباسبورات، ما تخافوش يا حجاج، انا مانيش ولد الحرام نسرق باسبورات تاع ضيوف الرحمن، حنا ما موالفينش بها، واهلنا وعرضنا والاصاله تاعنا ما سمحلناش بها. وراني عام 10:30 تاع الليل في البيرو نتاعي باش نثبت لك بلي الباسبورات هما هنا، لان puisque انت ما تصلحش قادر تقول للمواطنين باللي راهو راح جابهم في الليل. نتحداك ان هاد الصفقات ومش عارف واش اللي تكلم عليهم تجيب ولا دليل واحد. ما طلبش منك الدليل، نطلب منك غير تقول لنا وشنو هما، غير قلنا وشنو هما ونطلبوا لجنة التحقيق تجي تحقق فيهم. نصل بكم مشاهدينا إلى ملفنا لنقاش خلال هذه الأمسية، سيكون تجاري بالدرجة.